نكملوا بالنسبه لي زاكس دو كيراليتي بور لي كومبوزي سبيرانيك. يعني لي كومبوزي سبيرانيك هما اللي سيكلو، يعني جوج كيشاركوا لك في واحد النقطه. هنا خصك تشوف واش عندك اكس دو كيراليتي ولا لا. في هاد لوكا هذا لاكس دو كيراليتي كاين، ولكن بالنسبه لهاد ا و بي اللي عندنا في هاد الكربون هذا ما خصوش يكون هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا، حيت في هاد لوكا كتمشي هاديك لا سيميتري غير بوغ هاد لو سبيرو هذا. يعني كنسى هذا وهذا، يعني كتمشي داك لا سيميتري هذا كنساهم، يعني غير هذا حولناه هنايا. يعني في هاد الانديس الاول ما بين النقطه اللي كيشاركوا فيها، يعني هنا وهنايا هنا، يعني با داكس دو كيغاليتي. ونعتبر كاع انايا هاد لو كومبوزي سبيرانيك، يعني هاد الكربون مع هاد الكربون بحال اسين، وهذا مع هذا يعني بحال اسين، يعني بحال قلتي عادي تزوجي بحال اللي شفنا في الفيديو السابق. زياده على هذا خصو يكون ديفيرون هذا، وهذا ديفيرون هذا. هذا جانا في البلان هذا اون افون اون اريير، في البلان اون افون اون اريير. دونك في هاد لوكا كاين اكس دو كيراليتي. انتبهوا معايا مزيان، هنا قلت في هاد ا و بي لاصق في هاد الكربون ما خصوش يكون هنا وهنا وهنا وهنا، ولكن في هاد لوكا فاش كيكون هاد الكربون هذا، الا ما كانش هاد الكربون هذا يعني كان غير هذا مع هذا، هذيك حاجه اخرى الا غنشوفوا من بعد هاد البارتي هذه. بالنسبه لهاد الحاله لوبسيرفاتور كيشوف نينا من الجهه ديال اليسار، غادي يشوف في البلون ا الفوق و بي كاينه لتحت. غادي نمثلوها في هاد المحور هذا ا الفوق و بي لتحت. اما الوراء كاينه على اليمين ديالو اون افون واحد اف ها هي، وعلى اليسار ديالو اون اغيير كاينه او. بسودو نيومان ديجا درناها في لا فيديو السابق. الا كان ا عنده لانديس واحد، بي عنده لانديس دو، ابري كنشوفو داكشي اللي اللور او تابعها لانديس 3. غنمشيو على حساب الترتيب واحد جوج ثلاثة، كندور على اليمين. ا كتعني عندك اكس دو كيغاليتي، ار كتعني غيكتاس يعني كدور على الجهة ديال اليمين. دونك هادشي شفنا في الفيديو السابق. الحالة الثانية هنا عندي اكس دو كيغاليتي، ماشي بحال هاد الحالة الاولى، حيت هنايا الكربون الاول من النقطة ديال الاشتراك بالنسبة للكومبوزي سبيرانيك. هاد الكربون الاول هذا اللي جاو فيه واحد دو ميتيل هنايا، وهنا ما كاينش كربون اخر، ماشي بحال هاد لوكا هذا. هنا كاين اكس دو كيغاليتي اللي هو هذا. هذاك المشاهد الا شاف من هنايا غادي يشوف على اليمين ديالو كاين واحد دو سبستيسيون ديال لي ميتيل خارجين، وعلى اليسار ديالو هنايا كاين كربون خارج منه جوج ديال الهيدروجين اللي هما هادو. والوراء ديالو شنو عندنا في هاد لو بلون هذا، ها هو كاين هنايا اللي درناه اللور، والفوق هنايا اون افون غير كاين واحد جوج ديال لي سبستيسيون ديال لي ميتيل خارجين. هاد لي دو سبستيسيون ديال الميتيل عندهم لانديس واحد. ابري هنا عندنا غير كربون جوج ديال الهيدروجين لانديس دو. وكنشوفو اللور بروبريتي هاد لي دو سبستيسيون ديال الميتيل عندهم لانديس 3. وكنمشي واحد جوج ثلاثة، دونك كندور على اليمين كنكتب ا عندي اكس دو كيغاليتي، و ار كتعني ريكتوس يعني كندور على الجهه ديال اليمين. من درنا هنا واحد الميغوار، دونك هاد الشكل هذا تعكس لينا هنايا. لوبسيرفاتور غيشوف لينا من هنايا، غادي يشوف على الجهه ديال اليسار ديالو هاد لي سبستيسيون دو ديال لي ميتيل اللي خارجين على اليسار، وعلى اليمين ديالو كاين هاد الكربون هذا اللي فيه جوج ديال الهيدروجين. ابخي كيشوف الوراء على في البلون، يعني كاين هنا واحد لو بلون هذا هو هذا، والفوق كاين دو ميتيل هاد لي سبستيسيون اللي خارجين، والتحت هنا راه كاين كربون خارج منه واحد جوج ديال الهيدروجين. كنمشيو كنعطيو لي بروبريتي داكشي اللي كنشوفو فيه، يعني غنعطيو البروبريتي لهاد لي دو سبستيسيون ديال لي ميتيل خارجين. دونك واحد جوج، ابري اللور عاوتاني نعطيو ثلاثة بور هاد لي سبستيسيون ديال لي ميتيل، وغنجي واحد جوج ثلاثة، يعني هنا كندور على الجهه ديال اليسار. كنكتب ا يعني عندي اكس دو كيغاليتي، و اس كتعني يعني كنمشيو على الجهه ديال اليسار. هاد المثال حتى هويا عندنا اكس دو كيغاليتي، يعني كيشبه لهاد المثال هذا. المشاهد الى شاف من هنايا غادي يشوف على اليمين هاد الاكسجين اللي كاين هنايا على الجهه ديال اليمين، يعني اون افون اون اغير على اليسار ديالو. غيشوف هنايا كاين واحد الكربون يعني خارج منه واحد جوج ديال الهيدروجين. والوراء غادي يشوف في البلون الاكسجين اللي كاين هنا الفوق والتحت، يعني هاد الكربون فيه جوج ديال الهيدروجين. البروبريتي كنعطيوها الاكسجين غياخد لانديس واحد.
هنايا جوج ملور عاوتاني البروبريتي الاكسجين 3 وغندير واحد جوج ثلاثة كندور على اليمين اكس دو كيغاليتي كاين ار كتعني كندور على اليمين ريكتوس. الا درنا هنايا واحد الميغوار دونك هادشي كيتعكس لينا هنايا كيولي المشاهد كيشوف من هنايا دونك يشوف ليا لتحت كاين هاد الاكسجين ولكن جا اون افون يعني جي الجهه ديال اليسار ها هو حطينا على الجهه ديال اليسار هنايا على اليمين هنا الكربون هذا اللي لاصق في جدول الهيدروجين كاين هنايا الوراء اكسجين جينا في البلون الفوق والتحت كاين هاد الكربون اللي لاصق في جدول الهيدروجين. ابخي نعطي البروبريتي داكشي اللي كنشوف فيه كنشوف الاكسجين عنده الانديس واحد ابخي هنا دو الوراء الاكسجين الانديس 3 وكنمشي بواحد جوج 3 كندور في اتجاه ديال اس قلنا كتعني اكس دو كيغاليتي و اس كندور على الجهه ديال اليسار. انا نعطيكم اخر مثال واش هنا كاين شي اكس دو كيغاليتي ما عندناش اكس دو كيغاليتي علاش دونك هنا شحال من الكربون واحد جوج ثلاثة 4 وهنا عندك 3 ديال الكربونات. شنو قلت لكم الا كان مثلا كومبوزي سبيرانيك في الانديس الاول وهاد الاول هادو نبعد منهم ما حدي كاين واحد الكربون باقي عندي القدام هادو غنبعد منهم دونك هذا هو اللي كيخلينا السبب الاول انه ما كاينش اكس دو كيغاليتي. زياده هنا 3 ديال الكربونات هنا 4 يعني اوتوماتيكمون هنايا ما كاينش اكس دو كيغاليتي. ومازال غنعطيكم بزاف ديال التمارين اللي غادي تتمكنوا ان شاء الله منهم باش نعرفوا في كل موليكيل واش عندنا اكس دو كيغاليتي ولا ما عندناش. اما في هاد لوكا راه عندنا كربون اسيمتري اللي هو هذا